أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الأستغفار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.